هالقلة الذوق هي؟ هي مرحبا. اهلا. انا الاستاذ حتحوت اللبن. عن جد؟ اي نعم، انا امبارح اتصلت فيكي مشان نشوف الفيلا. يا اهلا وسهلا، تفضل استاذي، اهلا وسهلا، نورتنا، تفضل يا اهلا. ايه منيحة المزرعة، خرج بتاخذ منها كذا location. شو؟ الو. ايوه. شلون؟ شلون يعني مو جايين؟ شوف حبيبي، شو هاد؟ لك انا شو دخلني بالمسلسل؟ داخل حقيبة؟ ليك انا بدي صور، يعني بدي صور، فهمت؟ سلام. انتاج؟ نعم استاذ حتحوت. خذ لي هدول وجهزهم مشان مشاهد، يلا روحوا. انتاج. لك انا حتحوت اللبن، انا ما حدا بيلوي لي دراعي. جهزوا حالكم، امشي وراي.